السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كونسيبت جديد، فيديو جديد. ان بورتفوي فيكتيف، سيتادير اش غنديرو؟ غادي يا سيدي نحاولو نبنيو واحد البورتفوي، واحد الحافظة ديال الأسهم، باش نبينو كيفاش كنسويفيو ان انصومبل داكسيون دقة واحدة اللي يكونوا عندنا في البورتفوي ديالو، كيفاش كنبقاو غاديين وكنميوه. هاد البورتفوي فيكتيف اللي نوينا ان شاء الله نديروه، علاش فيكتيف؟ سيتادير انه ماشي حقيقي. انه الفرق بينه وبين الحقيقي، انا حقيقي خصني نموبيليزي هاد الفلوس في واحد الكونت ونوريكم لي شيفر اكزاكتومون في مون كونت. مي جو بو با باسكو داكشي يتخلط لي مع ديالي اي سي با بوسيبل. اي دايوغ جي با اسي دو كاش فور لو مومون. دونك هادشي علاش غادي نديرو فيكتيف. وعلاش اونكور فيكتيف؟ على ود الحاجه الثانيه، سي لا سول فاسون اولا هذه الطريقه الوحيده لاي واحد مبتدئ يلاه كيفكر يدير، مازال ما بداش حتى بحال ان كونط ولا شي حاجه، باش باش يتعلم يتريدي، اولا باش او موان يكون عنده ايدي على اشنو كيتسناه في السوق. سيتادير كيفاش ملي غادي يوليو عندنا واحد المجموعه ديال لي زاكسيون، كيفاش يجيريهم وكيفاش يدير هادشي غير اترافيغ اكسل ولي سيت اللي كاينين اللي كنستعملو ديجا. بيان سور كنستعمل لو سيت ديال البلاتفورم اللي انا مقيد معاه اللي هو وفا بورس. دونك كنستعمل هذاك باش نشوف واش لي زوردر كاينين ولا ما كاينينش، واش لي نيفو دو بري اللي انا باغي كاينين ولا لا. وكنستعمل اوسي l'action, كنستعمل aussi le site ديال investing pour faire mes analyses اللي هما اللي كنبوبليو ديجا كوم فيديو. دونك هذه هي الحاجه اللي بغينا ناكدوا عليها في البدايه ديال هاد لا سيري. اهم حاجه ان ما تاخذش هاد البورتفوي ك كاون انسيتاسيون انك دير شي حاجه بحال انك تاخذ نفس لي زاكسيون تشريهم في الحقيقه. فهذا كيبقى فيكتيف، يعني جو مبيرمي ندير دي بيتيز تو سامبلومون. واخا انا غادي نحاول اكثر ما يمكن انني نشد دوك لي لين اللي غادي نسطرهم واللي غادي نقولهم لكم، ولكن نقدر نسمح لراسي انني ندير. دونك هذا البورتفوي افكتيف، الخطر ديالو هو انه كيخليك دير اللي بغيتي، لان انت ما تخسرش هاد الفلوس. هاد 100,000 درهم اللي قررت انني نحطها هنا فهي خياليه، ما كايناش، وانا ما عندي حتى ريسك فيها انني نخسرها. بار كونت غادي نحاول بجهدي كامل انني نزيد فيها نديفلوبيها، وغادي نشوفوا اونصومبل كيفاش انا نقدر نديفلوبيها، هادشي الا قدرت بيان سور، اولا كيفاش غادي نخسرها. دونك حتى انا ماشي انا غادي نتريديها كيف ما كنتريدي داكشي الاخر ديالي، مي اون باراليل. لذلك فغادي نبدا بدي زاكسيون اللي انا ديجا واخدهم وديجا اناليزيتهم وعندكم عليهم. الا دخلتوا لي فيديو جاشيت او با غادي تكونوا عارفين عليهم الديتاي ديال الديتاي اللي انا كنستعمل لهم. دونك هذا هو لو بوت لو بوت اكستريم ديال هاد لا سيري هادي، نوريكم كيفاش ديروا هاد البورتفوي افكتيف، هاد الحافظه الخياليه اللي كتمكن اي مبتدئ انه يبدا يتريدي بلا ما يتريدي تو سامبلومون. في بزاف المنصات هادشي بوسيبل، كيخليوك انك ديرو في المنصه الميم، تقدر تدخل دير ودير كلشي وتبدا تشري وتبيع، كنت ما شريتي ما بيعتي ما والو، داكشي كله فيكتيف كله خيالي. دونك هذا هو الهدف. دونك على بركة الله نبداو. اول حاجه كنبداو بها ملي قبل ما نبداو هي واحد الاستراتيجيه ديال العمل اللي كنديفينيوها. اشنو كيفاش غادي نخدموا، اولا كيف شنو هما القواعد اللي غادي نستعملوا باش نقدروا نريسبكت اللي غادي يكادريونا، سينو غنمشيو في طون نيمبورت كال سونس، يعني غنبداو نخربقوا. دونك تو سامبلومون انا لانفستيسمون اللي قلت اللي غادي ندير، داك الاستثمار ديالي اللي غنحط في هاد سميتو هو 100,000 درهم، يعني 10 مليون سنتيم. بيان سور هذا الانفستيسمون جلوبال اللي بغيت نديرو. اللي غادي نقول لكم انه ما كنانفيستيش انا فلوسي كاملين دقه واحده، دونك كنديرو دو فاسون هنا باش نمشيو شويه بالسرعه. فقلت غندير ان انفستيسمون ابدومادير، مي في لو كا ديالي في الحقيقه انا كنديرو شهري. دونك انا في الحقيقه كان انفيستي دو فاسون مونسيوال، شاك موا كنحط فيها. الانفستيسمون ماكسيموم ما عنديش، دونك انا شاك موا كنحط واحد القدر فيكسي في راسي اون فونكسيون دو مون سالير مي زونطري. هذا كنحط واحد القدر قليل ولا كثير كيدخل مون كونط اون بورس. هنا في هاد الحافظه الافتراضيه غادي نديرو واحد القدر باين، بما ان هضرنا على 10 مليون اللي غتكون جلوبال، غادي نحاولوا نديرو 20 جوج مليون كل سيمانه اللي غادي نزيدوها. نحاولوا نشريو كل سيمانه نحطوا جوج مليون في هذا الكونت هذا، جوج مليون من ديك 10 مليون اللي عندنا خازنينها من برا. النقطه الثالثه اللي غنهضروا عليها هي لو ماكسيموم ماكسيمال ديون بوزيسيون، سيتادير شحال نقدر نحط دقه واحده في اكسيون واحده، شحال نقدر نحط في واحد الاوردر، في واحد المعامله ديال البيع ولا ديال الشراء، شحال نقدر نحط فيها. هذا غادي انا كنليميتي راسي 5,000 درهم
في هذا لو كادر، يعني في هذا لو كادر ديال سميتو ديال هذا البورتفوي فيكتيف. علاش 5000 درهم بالنسبه ليا؟ لان غتمكنني الا قسمتو 20000 درهم على 5000 درهم، فغتمكنني على الاقل انني ندير 4 ديال لي بوزيسيون. وعلاش انا باغي ندير بليزيور بوزيسيون؟ باش نوريكم باش نتعلموا اكثر. لان كل ما كانوا لي بوزيسيون كثر، علاش درت هذه وعلاش ما درت هذه وعلاش هذا، فغنتعلموا. ففي الحقيقه هادشي ما عنده علاقه بالحقيقه. هاد 5000 درهم ما عندها حق. ميلو انايا ديال ميلو بيرسونيل فا ديفير كومبليتوم دو هاد 5000 درهم. سا ديفير دو شاك اكسيون، بحال كيفاش كنمشي كنميزي فيها دو بوتيت ا بوتيت، والكارني دور وشحال من حاجه. مي هنا جو مو بوزيسيون ديجا او ماكسيموم ما نفوتش 5000 درهم بوزيسيون وحده. تاني حاجة هما لي فريد اللي غادي يكونوا علينا فهاد باش يكون هاد الحافظة الخيالية حقيقية شي شوية، باش تكون عندها واحد المعنى، فخصك تابليكي على راسك لي تاكس، تابليكي على راسك لي فريد ديال الكورتي بورسي اللي عندك وكلشي. انا خديت هنا داكشي اللي عندي في الحقيقة انايا. فانا عندي ان كونت بي او، دونك انا ما عنديش لي تاكس، ما كنخرجش لي تاكس، ما كنخلص 15% ديال لي تاكس. هادشي شفناه في الفيديو ديال شنو خصني نعرف على قبل ما نفتح حساب ديال المعاملات في ديال التداول في لابورس. ولي لو لين ديالو راه كاين في لا ديسكريبسيون لتحت. دونك كيما قلت لكم هادو هما لي فري ديالي انا، بويسكو جو سوي على وفا بورس. دونك في اي اوبيراسيون كندير كنخلص 1.43% في الشراء و 1.43% في البيع الوفا بورس. دونك هذا غنقصها من ديك لا فالور اللي درت. ثاني حاجه، الا جاو تفرقوا دي ديفيدوند، فكتمشي ليا جوج، خاصني 2% من ديك لا ديفيدوند. ثالث حاجة، شاك 3 موا، يعني في مارس، جوان، سبتمبر وفيفري وديسمبر، كياخدوا لنا 0.15% دو غارد من لي من داكشي اللي اون بوزيسيون، من داك لو مونطون اللي تدير اون بوزيسيون. يعني عندي 10 المليون كلها اسهم، فغيحسبوك 0.15% وكيحطوها لك تريمستريالمون. عاد عندي لي فخي دو بورس اون لين، انا واحد مود ايكو فكنخلص 21 درهم في الشهر لا بورس. دونك هادشي كامل خصك تكونسيديري باش كيدخل لك سميتو، يدخل لك في الديفلوبمون ديال البورتفوي ديالك. تيب دو كونت، عندك جوج ديال لي تيب، واش بغيتي ان كونت تيتر ولا كونت بي او. دون مون كادر واللي كنصح به الناس، الانفستيسمون في لا بورس كيدار ا لون تيرم، كيدار على واحد 5 سنين مينيموم. يعني ما غديرش اليوم باش تخلص غدا، فمن الاحسن انك ديرو دون لو كادر ديال بي او باش ما تخلصش للدوله، لان الضريبه ديال الدوله فهي زعما الا قدرتي تاخذ انت راه مزيان، حلال فيك انت كيف حلال الدوله. وهذا الدوله كتسمح لك، لان اذا كان هذه الدوله كتعطيك هاد لا بوسيبيتي يفو ليتيليزي تو سامبلون. بيان سور الا كان لوريزون ديالك من 5 سنين للفوق، كنتي باغي تخرج فلوس قبل 5 سنين، فكدير ان كونت تيتر عادي تو سامبلوم. لو بروفي ديالي انا كيفاش غادي نتريدي؟ انا غادي نكون ان تريدر على ديجا ان تريدر، ماشي ان انفستيسور. يعني ماشي غنشري مون سهم دون فاسون، ماشي ان تريدر. يعني شي واحد اللي غيدخل تقريبا كل نهار باش يشوف شنو وقع سور توندونس اوسير. يعني غادي ناخذ غير لي زاكسيون اللي عندهم دي توندونس اوسير، باينين غاديين يطلعوا ولا باينين طالعين ديجا، او لا كي سون اورانج من يكون لتحت. من يكون انا في التحت ديال الرانج وبغيت كنفيزي لو هو ديال لو رانج. بور لو كور ولا لو مويان تيرم، جو فيز با لو لون تيرم، ما كنفيزيش 5 سنين الفوق في لو كادر بيان سير توجور في هذا البورتفوي هذا. دونك حنا اصلا غنديفلوبيو اون سيمين باغ سيمين، دونك خصو يكون كور تيرم مويان تيرم فوالا كومسا. الوغ لو سوي دو بيرت توليرابل بالنسبه ليا جو تولير 10%. هذا خصنا نعرفوها، هذا هو الماني مانجمنت. يعني خصني نتعلم انه ملي كنوصل 10% في شي اكسيون تنخرج منها تو سامبلومون، تنقبل ديك الخساره ديال 10%. انا السيناريو ديالي ما تحققش، وتنقبل ديك الخساره ديال 10% وكنخرج بها وكنعاود نانفيستي داكشي في حاجه اخرى. التارجت من الاول خصك تعلم ان يكون عندك واحد لوبجيكتيف. لوبجيكتيف هو التارجت بالونجلي. دونك لوبجيكتيف ديالي انا شاك سيمين نزيد ب 0.25%. بزاف الناس غيقول لي 0.25% راه والو، راه زيرو. غادي نقول لك لو بي سي في ام مثلا ديال التجاري اكسيون ولا شي حاجه اللي هما لو فون، يعني منين الناس كيمشيو عاطين فلوسهم شي حد اخر يجيري ليهم، فهو ماكسيموم كيدير لي ب 10% في العام. باش نكونوا واقعيين، ب 10% في العام قسم كيف ما بغيتي تجيك شي حاجه قريبه ل 0.25%. فحنا نتريديو على هذاك الاساس. هادشي ما كيمنعش انه tu peux faire واحد لا بيرفورمانس خياليه اكثر من هادشي. À titre d'exemple, allez, je partage avec vous ma performance aujourd'hui depuis avril.
Oui, depuis avril, depuis 20 avril. من 20 avril اليوم عندي 26%. 26% de performance plus 26%. إلا خديتو من premier من الأول العام عندي plus 5%. علاش؟ لأن كان عندي دي شوت كبار في هذاك وديك 26% تعوضات على لي شوت وغادا. دونك عندي aujourd'hui plus 5% depuis le début de l'année. يعني أصلا ديك 10% تشوف واش غنجيبو ولا ما نجيبهاش في هذا العام. sachant que هاد العام راه فيه كورونا مازيرا داير موان 16% باش نتفاهمو depuis le début de l'année. Moi je suis à plus 5% وبزاف الناس اللي كنعرف qui sont à beaucoup plus que ça و d'autres qui sont malheureusement moins que ça ولكن راه هذا هو التريدينغ. دونك شاك سيمين خصني نوصل ل 0.25%. اشنو كندير؟ الا في اون سيمين قدرت نضرب 4 المرات هذاك لوبجيكتيف ديالي، يعني مشيت لوبجيكتيف في السيمانه الاولى كملت مثلا لوبجيكتيف ديال لا سيمين 4 جو ريفيز لوبجيكتيف، كنقول ان لوبجيكتيف ديالي قل من الجهد ديالي، فكنريفيزي اش كندير كنضربو في جوج كنزيد بحالو. دونك وليو 0.25 ندير 0.5. مي دابا نبداو ب 0.25. دونك هذه هي الاستراتيجيه ديالنا باش غادي نخدمو. الوغ لو طابلو ديال لي زوبجيكتيف ملي كديفيني كيف ما قلنا داك لوبجيكتيف كيما قلنا 0.25%، خصك ديفيني في واحد الطابلو كل اسبوع فين غنوصل. بديت هاد الاسبوع ها فين غنوصل. هادشي داخل في كاع لي في اي بروجي بغيتي دير في حياتك. لما ديفينيتيش واحد الهدف اللي غتوصل ليه فما توصل حتى بلاصه، باسكو تو سامبلومون كتضرب في كاع الجوايع. اما لا ديريجيتي راسك في واحد الهدف فغتوصل ليه ان شاء الله طوطال سوفي دو فولوار. دونك بوغ بوغ لو طابلو ديالي فانا مفرقو ساهل. عندي الاسابيع مثلا خديت 10 ديال الاسابيع، قلنا ان هاد الاسابيع الخمسه الاولين كل اسبوع نحطو فيها 20,000 درهم باش نكملو ديك 100,000 درهم ديالنا. كل اسبوع غادي نتسناونا في الاخر ديالو غادي يعطينا 0.25%، سوا بيان سور كنضرب النت، يعني حيد كاع دوك المصاريف اللي عندك خصك تشيط هادشي. خصني نوصل في هاد لا سيمين ل 20,050 درهم، وانا غادي كل اسبوع هاد ال 20 شحال غادي توصل، ثم ال 20 الثاني شحال توصل، ثم وهنا كنجي كنشوف البورتفوي كامل. يعني في الاخر ديال هاد الاسبوع خصها تكون عندي 20,050 درهم، يعني خصها تزادني 50 درهم في الاخر ديال الاسبوع. الاخر الاسبوع الجاي خصها تزادني 150 درهم لان غنكون ديجا انفيستيت 2 المليون. وهي غادا حتى نوصلوا في الاخر ديال الاسبوع العاشر خصها تكون زادتني 2000 درهم. يعني دون 10 سيمين خصني نكون درت 2000 درهم ديال الربح على 10 مليون ديال الانفستيسمون. يعني في شهرين ونص ربحت 2000 درهم. بيان سور غتجي قليله ولكن راه كتبدا بحال هكا، راك توي ديبيتون. الا خرجت لك ديجا بوزيتيف بحال هكا يفو سيستيمي اورو. نورمالمون الناس راك تخرجهم نيجاتيف وبزاف ماشي حتى شويه. الوغ اشنا هو لو بورتفوي فيكتيف؟ هو تو سامبلومون في الاول كتبدا بان كارني دورد. يعني انا البارح في الليل خدمت شويه وقلت مع راساتي فوالا لي زاكسيون اللي غادي نشري. فبديت ثلاثه ديال لي زاكسيون، اربعه بليتو: مناجيم، ديسوي، ميكرو داتا والتجاري. غادي تلقاو لي زاناليز ديالي عليهم كاملين اون ديسكريبسيون الا ما كنتوش شفتهم ديجا، فهذا الوقت باش تشوفهم وغتعرف علاش كنختاريت هاد الاسهم هادو وشنو تيبان ليا فيهم. فبيان سور مناجيم ملي شفت البارح مع بزاف ديال الهضره شويه وشويه ديال الزيكزاك د الهضره في بوندون من الجماع ديك ماش ديال لا كوريكسيون اللي وقعت الجمعه اليوم، زعما اللي وقعت الجمعه فديمونش جو مسوي دي بتات غتنزل على 2000 1100 1000 درهم. فهذاك الشيء علاش حطيت 3 بوزيسيون. وهنا غادي نبداو هذا هو التعلم اللي غنديرو. فما غندخلش انا باغي نشري مثلا 9 لي زاكسيون، ما غاديش نجي نشريهم هكا كيف ما قال لهم انا جو سوي ليميتي ا 5000 درهم باغ بوزيسيون. يعني انا اصلا ما غاديش نفوت 5000 درهم، فانا قل كناخذ قل منها. مي تنقسم على شويه شويه، كنبدا ندخل بشويه بشويه. حنا غنحاول نطيح المارشي في لاشا، وملي نبغي نبيع غنحاول نهز المارشي في لا فونت. هذه هي الطريقه ديالي انا. دونك دابا في مناجم شنو حطيت انني بغيت ثلاثه ديال بيان سور لي زوردر. لي تيب ديال لوردر ديالي كلهم تيب ليميت، ثلاثه ديال لي زاكسيون باغ اوردر. بالنسبه للمناجم خديت 990 985 980. Alors aujourd'hui pendant la séance 990 كان بوسيبل دازت، 985 دازت، 980 ما وصلناش لها اليوم. داكشي علاش غتلقاه نون اكزيكوتي وكيبقى هذا المونطون اللي اون اوبيراسيون. يعني جاتون انه بوتيت غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم انها تاكزيكوتا غدا. فكما كتشوفوا مناجم تاكزيكوتاو ليا لي زورد اللي درت. اخ سيغ دي سوي لا فيرميتور ديال نهار الجمعه باش وقع لا كلوتور ديال الجمعه. شي حد واحد السيد جا افيك عنده واحد الكرو مورسو ديال لي زاكسيون وطيحها
ال 400 tout simplement. طيح داك السبورت بسيكولوجيك ديالها ديال 400. Je me suis dit elle va se ressaisir aujourd'hui ودرت جوج ديال لي بوزيسيون 5 positions 5 actions par position وحده في 405 وحده في 403 هي نزلات قل من هذا الشيء كاع مشات ل 402.5 يعني سيتي بوسيبل اني اكزيكوتا 405 وسيتي بوسيبل اني اكزيكوتا 403 هضره مهمه سيتي بوسيبل يعني انه ملي كنبدا نقلب في الكارني دو هذا كنقول لك اكزيكوتي الا ما اكزيكوتات شي حاجه قل من الثمن هذا او في الثمن هذا وبكونتيتي كبر من داكشي اللي انا طالب فما كنعتبرهاش اكزيكوتات كنخليها نو اكزيكوتي دونك بيان سور تيكزيكوتاو هاد جوج ديال لي زوردر فيكتيفمون بيان سور خياليا و بجوجهم تيكزيكوتاو اليوم لاكسيون اخرى هي ميكرو داتا ميكرو داتا ضربات في 400 كانت في 484 سي جو مابيل بيان ولا 480 ما عقلتش مزيان فبالنسبه لي 480 سي ان سيبور مهم فقلت انه بويسكو كنقربوا ليه بزاف اي سو بو اننا تنزل لينا شي ماش اوجوردي فحطيت 4 ديال لي زاكسيون في 480 في داك السيبور وقلت الا نزلت فغنضرب واحد الضريبه 475 غادي تقولوا لي ميكرو داتا غادا في طوندونس بيسير ملي هبطات très court terme elle est en tendance baissière mais j'ai toujours la foi وقلت لكم هادو هما لي بيتيز اللي نقدر ندير انا في البورتفوي بيرسونيل جو حتى في البورتفوي بروفيسيونيل جو بو اشتي ميكرو داتا دابا باسكو جو بونس ان كاين الفوندامونتو صحيح ديال الميكرو داتا اللي غيقدر يدفع افيك تو هاد الشيء هاد الموجه ديال الانفورماتيزاسيون اللي جايه اللي جات مع كورونا دونك مازال يطلعوا مازال كنتسناو لي ريزولتا لا فيديو راه هضرنا فيها لا فيديو على ميكرو داتا كنا هضرنا فيها جو ليس لو ليان في التحت ديال لا فيديو دونك باش نديروها ف لي دو اكسيون لي دو بوزيسيون 480 475 انا ما كنتش نظن انها طيح 475 اي بوتون سا سي اكزيكوتي طاحت 475 تتقل كاع وقدرت نقول انني اكزيكوتيتهم بجوج ثم التجاري وفا بنك فكانت في 300 جو بونس 76 ولا 378 ما عقلت شيء ما عقلتش لو ريزونمون اللي كنت درت هنايا في هاد اللقطه هادي مي خديت بلو بري اللي كاين ديك الساعه وخديت ستات لي زاكسيون بيان سور الا انكور لو بري زاد طلع من بعد فهذه كانت اكزيكوتي حتى هي 100% التجاري وفافور دونك هادو هما لي زوردر اللي طلقت من ديك 20000 درهم دونك من هذيك 20000 درهم خسرنا 16000 درهم و282 بيان سور الا ضربتي هدف هذا ما كيعطيكش هذا لان تضرب هدف هذا وغتزيد عليه ديك 1.43% من هادشي كامل اللي قلنا ديال لي فري باش نكونوا ما تقولوا ان لي شيفر راه ماشي هادي في هادي لو مونطون توتال ماشي هو البري في الكونتيتي سي البري في الكونتيتي في 101.43% فداكشي اللي تيكزيكوتا لنا هو 16000 درهم 282 داكشي مازال ما تيكزيكوتاش لي اون اوبيراسيون 2982 لو بورتفوي ديالنا انا البورتفوي ديالي حتى في بيان سور في لا بلاتفورم ديال وفابوس كيجمعوا لك كلشي وكيحسبوا لك ان كو موين بونديري باغ اكسيون كيجمعوا لك كل اكسيون كيعطيوها لك سطر مي انا كنمانتوني توجور واحد الاكسيل علاش باش كنعرف شاك ديسيزيون اللي خديت وشحال جابت لي ديك لا ديسيزيون بالنسبه ليا سي امبورطون كتعاودني انه ملي كيكون عندي دو ديسيزيون خديتهم pour deux indications différentes فاشنا هي l'indication اللي عطاتني لو بلوس هذا وهذيك اللي كنبقى ريبيتي فهادي اون فاسون انترن ديالي شخصيه زعما ما عندها علاقه ما قرا لي حتى واحد ما قال لي حتى واحد مي سي اون فاسون دو فير بور مو دونك بوغ شاك انا هنا شاك اشا اللي درت مثلا هنا مناجم في هذا النهار هذا شريت مناجم اللي كور دابا ب 997 ولكن انا شريتها ب 990 هذا النهار يعني الكو موين بونديري ديالي اللي ماشي بلوتو سي با مون كو موين بونديري هذا سي لو كو دو ريفيان بلوتو ماشي كو موين بونديري سي مون كو دو ريفيان هو 970 مضروبه في ديك 101.43% علاش حيت زدنا عليها لي فري ديال هاد لا ترانزاكسيون كتعطينا 1004 مضروبه في لا كونتيتي تعطيك لا فالور اكطويل ديال هادي لا فالور لا فالوريزاسيون هي الا ضربتي 3 في هذا فكتعطيك 3000 وزياده تلقى حد ان هذه قل فهذه الا جينا وبعنا بهذا بهذا الثمن بعنا ب 997 درهم ونقصنا من هذاك لو فري ديال 1.43% غتعطيك لا فالور دابا الا بعتي بهاد 997 درهم فغادي تكون داكشي اللي صورتيه هو هذا نت فالريزولطا نت ديالك شحال غتكون ربحتي ولا خسرتي ناقص 64 درهم والريزولطا اون بورسونتاج ناقص 2.15% غتقول لي فوالا راه هذا لو كور كبر من لو بري ديالك داشا وراك خاسر غنقول لك باسكو لا ترانزاكسيون تحسبات لك 1.43 في الاول وملي بعتي الا بعتي دابا ب 700 غتمشي لك عاوتاني 1.43% الا جمعتي غير هادو بجوج اريتميتيكمون غتعطيك 2.86%
اور هنا راه 2.15 سيتادير ان هادشي اللي طبع راه غلطه شويه. فانا هنا كنشوف ديما لي ريزلطا نت الا بات بهاد الثمن اللي دابا واش انا رابح ولا خاسر، باش ما كنبقاش نضيع راسي في الكالكول ولا كل مره نبقى نحسب عاوتاني. فهذه هي الفكره. بيان سور نفس الحاجه كتعاود في كاع لي زاكسيون اللي شرينا، شاك بوزيسيون كاملين خليكم الوقت باش تشوفوها وميتر بوز وتشوف على خاطر كل واحد. او مون طابلو دو بور في الاخر كنجي للطابلو دو بور ديالي، انا جي انفيستي في هاد لافير 20000 درهم في هاد السيمانه، اللي اون اوبيراسيون اللي باقا مازال ما دازش 2982 درهم. الكاش اللي باقي عندي هو 714 درهم. علاش هذا الكاش؟ فكتشد هذا كو تو انفيستي، كتحيد منه داكشي اللي باقي اوبيراسيونيل ياك، كتحيد منه ماشي لا فالور ماشي داكشي فالوريزي، داكشي اللي شريتي بشحال شريتي 16000 درهم اللي كنا شفنا في شحال الداز. 16000 درهم و200 درهم سي جو مابيل، 16200 وشي حاجه. دونك هذا وتحيد منهم لي فري ديال هاد الشهر، لان مع درتي خلصتي الكونطون بوكس اللي ب 21 درهم حتى هي حيدتها باش عطاتني 714 درهم. الفالوريزي يعني البورتفوي ديالي داكشي اللي مشري شحال لا فالور ديالو اوجوردي، ديك 16000 درهم اللي شريت 16200 راه دابا كتسوى 15937. بيان سور هذا بالربح ديالي، هذا بنت بكاع لي تشارج محيدين. سكيفي لو بورتفوي اوجوردي لا كالكولينا لا ردينا هادشي دابا عندي 19633. حطيت نهار الاثنين نهار الجمعة مثلا حطيت 20000 درهم، اليوم الاثنين في الاخر ديال النهار فهاديك 20000 درهم ولات كتسوى 19633. يعني البيرفورمانس ديالي اليوم الاثنين ناقص 1.83%. هذه الوبيراسيون دو لاشا يعني، ولي ريزولطا ديالي كاش ناقص 366 درهم اللي مشات ليا، 366 درهم. فهذا هو الطابلو دو بور ديالي. دونك شنو غادي نديرو؟ غنحاولوا نسويفيو هذا غادي نبقاو نكملوا بحال هكا شاك سيمين. غالبا في الاخر لا سيمين غادي نقول لكم فوالا علاش شنو تزاد في هذا، و بوتيتر فيديو وحده شاك فان دو سيمين غنقول لك فوالا كيفاش ديفلوبا الكونت ديالنا، ها شحال غادي نزيدو بور لا سيمين بروشين، هما لي زاكسيون اللي انا جو فيزا اشتي، واش جو في رونفورسي واش جاجوت دو نوفيل اكسيون. وانا غادي بحال هكا ونديفلوبيو هذا البورتفوي ان شاء الله اونصومبل. بيان سور سي المومون بور فو. الا بان لك بغيتي تنصحنا بشي حاجه، بانت لك شي فكره، نزيدو شي حاجه، شي انفورماسيون اللي نزيدو نديطايوها، ولا شي اكسيون اللي نزيدوها في البورتفوي، علاش اي تو بغيتي تعرف علاش، بون تو ايت بيرمي. هاد الفيديو هادي ديالكم ماشي ديالي انا، فانتم اللي غادي تبنيوها. بيان سور سي موا كي جير، لان لا خلينا كل واحد يدير ما بغا يخرجوا في دون تو لي سونس. فسي موا كي جير، مي جو سوي بري ا بروندر زعما كاع الافكار ديالكم ونانسيريوها في لي بروشين انفستيسمون ديالنا ونشوفوا شنو غادي دير. شكرا بزاف. بيان سور كالعادة غادي نفكركم إلا ما كنتو مازال ما تابونيتوش هذا هو الوقت. تخليو لنا لي كومونتير ديالكم. راه غراس ا فو كو اون سو ديفلوب. ميرسي بوكو et à la prochaine.